تقييم شركات الممول للفيوتشرز على حسب خبرتي والفتره اللي تداولت فيها وعلى حسب راي الناس من ناحيه الخاص والديسكورد والايميلات. اول شركه توب ستيب، طبعا اشتر. اي واحد يطلع بالميديا يقول لكم والله توب ستيب حاطينها بالبي ولا سي، هذا بيسوي لفت انظار ولا فاهم شيء. توب ستيب يا جماعه شركه من 2012، اقصى حد تقدر تسحب من الحساب الواحد $5000، تاخذ 50% من الارباح، بس ال 50% الثانيه موجوده بالحساب. الكونسستنسي رول او الاتساق موجود 50% فقط بالاختبار. الممول ما في، وما في دايل لوس. وحاليا عندهم نوعين حسابات، في حساب جدا رخيص ولكن في رسوم تفعيل $150 بعد ما تخلص الاختبار، وفي العكس حساب شويه اغلى بس ما في رسوم تفعيل بعد ما تعدي. بعدها تيك بروفيت تريدر احطها ايه، انا ادري انتم بالنسبه لكم يمكن استير. صراحه شركه جدا ممتازه، عندها اقوى نظام باي اوت بين شركات الفيوتشرز، ما عندهم رسوم تفعيل بعد ما تعدي الاختبار، ما عندهم دايل لوس، ما في كونسستنسي، ما في اتساق، كل هالميز. وانا للحين حاطه اي ام اس. ليش؟ اول شيء انترا داي درو داون، يعني يتحرك معك خلال اليوم، هذا أسوأ نوع درو داون. ثانيا عندهم من أسوأ خدمه العملاء. صراحه انا ما احب اتعامل مع اي شركه دز لهم ايميل ولا عن طريق الشات يردوا عليك بثلاث اربع ايام. تصير مع وايد ناس وصارت معي شخصيا، فلذلك بس هي ايه، بس بشكل عام من اقوى شركات. ذا تريدك بيت انا اخليها ايه. تريدك بيت يا جماعه سعرها يعتبر غالي، حساب ال 50,000 سعره 99 زائد في رسوم تفعيل بعد ما تعدي اختبار. اذا ليش ما خليتها على سعر صراحه يستاهل بيه، بس انا حطيتها ايه. اول شيء يا جماعه هي الشركه الوحيده حاليا الفيوتشرز اللي اعرفها تفتحك اكثر دول محظوره في شركات الفيوتشرز، مثل اليمن، لبنان، العراق، ليبيا، الجزائر. يعني في وايد دول ممنوعه من الفيوتشرز، تريدك بيت مسموحه لهم. والكونسستنسي الاتساق موجود 40% فقط في الاختبار. الممول تاخذ راحتك عادي بالارباح. حلو في الباي اوت. اكثر شركات الفيوتشرز لازم تطلع 5 ايام ربح عشان تسحب. تريدك بيت بعد ثاني سحبه، بعد ثاني سحبه، يعني ثالثه وفوق من نفس الحساب، تقدر تسحب كل اسبوع مره. يعني حتى لو يوم واحد طلعت ربح وقدره تقدر تسحب على طول ولك 80% من الارباح. الشركه اللي بعدها انتو تريد، ايضا بالنسبه لي تستاهل ايه. الشركه من 2017، شركه قديمه، تقدر تاخذ حساب 25,000 اذا التزمت فيه، عادي يوصل ل 400,000 الحساب الواحد. دائما عندهم خصومات طول الوقت، والرسوم التفعيل حلو فيه بعد سحب او الربح. يعني مو ما تعدي اختبار وتبي تستلم مو ما تدفع رسوم تفعيل، لا، ينخصم من الربح من اول سحب. وفوق كل هذا عندهم 11 منصه. تريدوفيت ما عندهم، بس نينجا تريدر موجود، تبي تشبكها على تريدنج فيو. ليش ما خليتها اس؟ عشان تعدي اختبار تحتاج اقل شيء 10 ايام. 10 ايام على حساب الفيوتشرز وايد صراحه. اكثر ناس يعدون عادي بيوم يومين ثلاثه، يعتمد على اساس الشركه. 10 ايام وايد. الشركه اللي بعدها ابيكس تريدنج، صراحه بالنسبه لي سي عن راحه في اسباب وايد. اول شيء عندهم الدرو داون انترا داي، بالنسبه لي من اسوء انواع انترا داي. عندهم رسوم تفعيل، عندهم اتساق 30%، اللوس رول عندهم هم 30%. من اكثر الشركات تمنع دول العالم تقريبا، حتى دول الخليج على ما اتوقع الامارات الوحيده تسمح لها. واكثر الناس اللي تبي تاخذ منهم باي اوت، الشركه تطلب منهم فيديو شرح استراتيجيه. مصيبه صراحه، عندهم الباي اوت وايد صعب، بس من اكثر الشركات تعطي باي اوت. والميزه الوحيده عندهم بالنسبه لي تقدر تفتح 20 حساب عندهم. شركه الفا فيوتشرز على الراحه استير، الشركه الوحيده ايضا تقدر تسحب من الحساب الواحد 15,000 ضربه واحده. تقدر تاخذ 3 حسابات، وعندهم 3 انواع حسابات. الاتساق موجود في نوع حساب موجود بالاختبار وموجود بالمول.